الاخوان، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. كالعادة وصلنا واحد الفيديو ديال واحد العملية ديال السرقة من عند واحد مسخوط الوالدين. كما كتشوفوا الاخوان، هادشي في رياض الراحة قرب رياض صوفيا بمنطقة ليساسفة او بالاقامات المجاورة لحي ليساسفة. غنتبعوا جميع هاد الفيديو هذا وغنشوفوا الحركات والسكنات ديال هاد السارق المحترف الاختصاصي في سرقه الاسطح. اخوان، نتوما كتشوفوا انا جاب لي الله بحال كيحاول كيشفر الروبينيات. كما كتشوفوا ما قدرش يسرق هذوك الروبينيات لانهم مزيرين. هو غيبدا يتسارى الاخوان. دابا كما كتشوفوا وصلنا هذا الفيديو من عند واحد الاخ كيقول لك باللي شفر ليه المانط، والسيد خدام غير سرباي في قهوة. الاخوان مسكين كرمو في هذا المانط ديالو، خصو ميزانية باش يشري مانط جداد مسكين، الله يعوضو خير. هادشي اللي كاين. هاد مسخوط الوالدين ها هو كيتمشى كما كتشوفوا، كيتعزل بحال في supermarché. هاد بارد الكتاف هذا الرخيص اللي ما مربي، ما كيعرف شنو هي رجوله، ما كيعرف شنو هي مسؤولية، باغيها ساهله. كما كتشوفوا الاخوان ها هو كيتعزل الاخوان، ها هو دا مع شنو هذا مانطا couvre-lit. تبعوا معنا، شوف ربي كيعميهم هاد مساخيط الوالدين الشفاره، ربي كيعميهم. الكاميرا كتشوف فيه، انا متاكد بان الناس غادي يعرفوه، متاكد بان اي واحد غيشوفو دابا غيعرفو. ال sac à dos فوق ظهرو كحل كما كتشوفوا، ها نشوف بحال السطح ديال بواه مخلي لي جدو. تبعوا معنا الاخوان، مازال غادي تشوفوا لقطات زعما كاين. سبحان الله، هادشي محير جدا والله. الانسان ولات عنده الشجاعة والجرأه انه يطلع ويتهجم وينقز من فوق الحيط كما كتشوفوا، وقيل هذا من سطح لسطح. جرأه زعما كاين والشجاعة انه ينقز السطح وما يخافش. نتوما عارفين الاخوان بكري فاش كانوا الناس المواطنين كيشدوا شي شفار النهاية ديالو كيفاش كتكون، ودابا ما عرفتش انا واش ما عرفتش صراحة من كيجيبوا هاد الجرأة هادي، واش عارفين بان المواطنين كيتسامحوا معاهم. ها انتم الاخوان شوف كيدور في عينيه او غادي يمشي للغسيل المنشور direct كما كتشوفوا. انا بغيتكم تبارطاجيو الاخوان، اللي طاح في يدو هاد الفيديو هذا بارطاجيه. هاد الميكروبات خصهم ما يبقاوش في المجتمع ديالنا. هاد الناس هادو كيوسخوا الصورة ديال المواطنين والصورة ديال المنطقة كاملة، وحتى دوك الناس اللي كيشريو من عندهم المانط وداك الشيء حتى هما كيتحملوا المسؤولية الاخوان. اي واحد يجيب لك مانطا ما عرفت منين جايبها ويقول لك ديالي ولا كذا، الناس راه ما كيبيعوش المانط ديالهم، الله يجازيكم بخير. اي واحد يجيب لكم مانطا حوايج كذا ما تشروش من عنده، وعرفوا بانه الاغلبية ديالهم شفاره هادوك. غتبقاو معنا الاخوان كما كتشوفوا، مازال غادي يتحرك ما بين الاسطح، ومازال غتشوفوا سرقات اخرين في هذا الفيديو هذا. بقاو معنا الاخوان كما كتشوفوا الاخوان. donc هنا راه خدام تيشفر الاخوان، الكاميرا ما شاداش هاد l'angle هذا، راه خدام تيشفر. اذا في انتظار انه يبان مرة اخرى الاخوان، بقاو معنا. ها هو الاخوان كما كتشوفوا كيتسارى كيتمشى، الامن والامان، فهمتي. هاد السيد كيحس بالامن والامان، يعني هاد السيد راه سبق ليه مرات عديدة انه جا للسطح هذا. المرة الاولى غيجي يشوف، غادي يهندس كذا، كيتصنت للدروج الاخوان كما كتشوفوا هنا كيتصنت للدروج واش جاي طالع شي واحد ولا لا. هانتوما الاخوان هاو مشى direct عاوتاني للغسيل، سير اولي عزل. شوفوا الاخوان، شوف مسخوط الوالدين هذا، شوف هانتوما الاخوان راه مازال تيشفر. شوف كيشارجي الاخوان، والله الا كيشارجي وكيدور زعما على الحبل كامل كيتعزل الاخوان. اذا الاخوان اللي يشوف اللي طاح في يدو هاد الفيديو يبارطاجي. هاد الميكروب هادو خصو يلقى العقاب الشديد ديالو. بارطاجيو الاخوان. ها انتم اخوان شوف ها هو هاز عاوتاني المانط كما كتشوفوا، ال sac à dos ها هو غادي ينقز مورا الحيط عاوتاني. شوف الاخوان والله الا حشومه وعيب، والله العظيم الا عيب وعار من هاد مساخيط الوالدين اللي كيبغيوها باردة كما كتشوفوا. اخوان max de partage، ما تخليش الفيديو يوقف عندك. هذا بسخط والدين، هاد الشفار هذا خصو يطيح في اليد ديال الامن والعدالة. الله يجازيكم بخير، بارطاجيو au maximum. مازال غادي نشوفوا شي حاجة اخرى عاوتاني، بقاو معنا الاخوان. ها هو اخوان هنا شوف كيطل مع شاف الكاميرا ولا لا. ها انتم الاخوان شوف، كنظن بان التصوير واضح اخواني اخواتي، وانا متاكد ان الناس اللي غادي يشوفوه غادي يعرفوه الاخوان. راه انسان راه من الحركات ديالو، من المشي ديالو. المشية ديالو تعرف. ها انتم الاخوان شوف، انا اللي ما فهمتش زعما راه الاخوان راه الانسان ما خايفش. كما قلت لكم هاد الجرأة ما عرفت مين كيجيبها. ها انتم الاخوان شوف شوف شوف. ها انتم اخوان شوف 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 شوف. قلت لكم كيتعزل الاخوان، راه بحال داخل ال supermarché. ويا ريت يا ربي يا ربي، هذا message لجميع السانديكات ديال هاد الاقامات ديال رياض الراحة، رياض صوفيا، قصبة الامين والحي المجاورة، انهم يردوا بالهم ويديروا بحساب هاد الشفار هذا. الله يجازيكم بخير. انسان راه من الشوفه تقدر تشك فيه المسائل، يعني ردوا بالكم حتى ان شاء الله شي نهار وطيحوا في هاد المسخوط وايدين. انا من عندي انا الاخوان ديروا مع اللازم، ديروا مع اللازم وقدموه للجهات الامنية. هاد الناس هادو المكان ديالهم اللي كيجي معاهم المناسب ليهم هو السجن فقط. اي واحد كيتعدى الحرمات ديال المنازل ديال الناس، وتخيلوا اخوان انه يكون يتلاقى مع مثلا مع الزوجة ديالك، مع الابناء ديالك، مع بنتك في هذا الموقف هذا، شنو يقدر يدير لها الاخوان؟ نتوما عارفين الشفاره من تيخرج من دارو الصباح راه معول، اما اخبار في راسكم. اذا الاخوان بارطاجيو هاد المسخوط وايدين، المكان ديالو السجن والامثلة ديالو عديدة، وكنتمنى انكم تردوا بالكم. وهذه رسالة لجميع المواطنين، جميع الاقامات السكنية، ديروا السوارت بالنسبة للحيوط بينكم بين العمارات الاخرين، حاولوا تطلعوهم عاوتاني ولا ديروا الشبيك باش تحولوا دون انه يجيو ميكروبات بحال هادو يطلعوا عندكم. تحياتي لكم، السلام عليكم ورحمة الله.